السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مطبخ أم ميرال. Moi ça va الحمد لله، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. واش راكم البنات؟ واش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا bien، صحتكم لاباس. انا الحمد لله في نعمه. كما راكم تشوفوا البنات حبيباتي، جيتكم اليوم فيديو جديد، تنظيف الغرفة تاعي. درت لكم تحفيز اليوم، نحفزكم 100%. Voilà، قبل ما نبداو ب la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم حبيباتي، حبيتكم كامل ديروا لي j'aime وتخلوا لي تعليق حلو كيما نتوما. وحبيت نشكر كامل المشتركين اللي انضموا للقناه، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني حبيباتي. واللي مازال ما اشتركتش في القناة حبيبتي، واش راكي تستناي؟ دعميني هكذايا باشتراك تاعك ونوريني في قناتي هكذا باش تعجبكم وتكبر عيلتنا. Voilà، دوكا نبداو على بركة الله في la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. كيما راكم تشوفوا بديت بالغرفة تاعي بعد ما شربت القهوة تاعي، الله الله، كيما نقولوا جيت لهنا لل chambre. Bien sûr، toujours انا نقول لكم كي نبدا شغلي نبدا بال chambre تاعي، بعد ما نمشط لبنتي وكامل نبدا قباله في ال يعني ننفض الغرفة هكذايا، نرفد الفراش، نرفد، داكم تعرفوا لازم. لهنا حبيباتي فتحت الطاقة هكذا باش يدخل الهواء وتخرج الطاقة السلبية في ال chambre وتتهوى bien sûr. لهنايا جيت لهنايا رفدت الكوفيرطات هذو، طويتهم كيف كيف كيما راكم تشوفوا. ضاري نديرهم خطرات نخرجهم من الشميسه كي تكون الشميسه الله الله، وكي تكونش كاينه الشميسه نطويهم عادي ونحطهم في الخزانة كيما راكم تشوفوا. هذه هي. خرجت انا ذوك الزوج مخايد هكايا باش نفرش البونك تاعي. درت ال couette جديده. ولا هنايا ثاني كيف كيف خرجت لبنتي هذاك ال couette تاعها تاع الدوح. ولا هنا جيت ننفض واسمو هذاك le drap كيما نقولوا، نفضتو الله الله كيما راكم تشوفوا هكذايا. Toujours لازم تنفضوا باش تروح لكم هذيك الطاقة السلبية حبيباتي هكذا، وتنحى لكم الغبار كامل. ونفضتو كيما راكم تشوفوا bien. عاودت رجعت المسند تاعي كيما راكم تشوفوا، وحكمت ال couette تاعي بزاف هايل، même اللون تاعو يعجبني كي نفرشو حبيباتي. فيه double face، تحبي تفرشي هكذا وتحبي تفرشي هكذا، يعني عنده زوج جهات. هذه هي حبيباتي، وانا نفرش وبنتي تشبلق كيما راكم تشوفوا يا البنات. كل ما نجي نفرش ولا ندير حاجة ولا راكم تعرفوا ذراري صغار toujours يجوا يخلطوا ويرونوا، معليش واش نديروا. لهنا حبيباتي هادو دوك المخايد اللي كانوا ماشي مغلفين، كانوا بيوضه، شريت لهم هذوك المخايد بزاف شابين حبيباتي، جاو سوا عليهم كيما راكم تشوفوا، وزدت غلفتهم بالمخايد تاع ال couette هكذا حبيباتي. شوفوا عطاو منظر رائع، ال couette جات بزاف هايلة على البنك، انا عجبتني، نتوما عطوني رايكم في التعليقات. ولهنا كيف كيف حبيباتي جيت باش ننفض البنك تاع الدوح تاع بنتي، عفوا، نفضتو bien sûr. كنت حاطه هادوك les sandalettes فما هكذايا، حطيتهم على جنب باش كي نكمل الشغل تاعي وكامل. Toujours نحطهم هكذايا برك فوق البنك تاع الدوح تاع بنتي باش كي نكمل نفرشهم. هذه هي. هنا بدلت الوسمو تاعها وهذوك نديهم ينغسلوا. ولا هنايا كل صباح كل دار جزائرية حبيباتي على بالي بلي تصبح لكم ال chambre تاعكم مخربه وبلاك اكثر، هذه قرعه ما هذا chargeur، هذه تقشيره طيحه منا. المهم واش نديرو حبيباتي، جيت لهنايا حكمت lingette، تعجبني lingette منين داك نفض بها هكا يمسح بها الغبار، مسحتها ورجعت الوسمو chargeur في القجر، هذاك القجر دايرة فيه يعني صوالحي زعما هكا كراريس ولا ورق ولا كي نحب نكتب ولا راهم عند راسي. هذه هي. وجيت لهنا la coiffeuse كانت مرمده الغبار، راكم تعرفوا الغبار بالخف يدير. نحيت كامل هادوك الوسمو صوالح اللي فيها، مسحتها très très bien بهذاك امير، نفضتو كامل، مسحت bien. انا toujours نستعمل كي نكون نجي نمسح الزجاج نستعمل الوسمو الجرنان هكذايا يخرجوا يولول يا البنات. انا toujours ما نستعملش اللي قال والو، نستعمل هكذا الجرنان ونمسح حتى يولي يبرق هذاك الزجاج ويتنقى. نستعمل هذاك امير بزاف هايل، مليح للخشب، مليح الاسطح، مليح الزجاج، مليح لكلش يا البنات. ولا هنايا حبيباتي مسحت الصوالح اللي كانوا فوق la coiffeuse وعاودت رجعتهم كامل، وبنتي تعاون فيا، حطت القرعة تاع الريحة، toujours لازم تعاون. ولا هنا حبيباتي جيت نمسح هذيك المراية الصغيرة، كنت مبان على بها درت لكم هذاك الايموجي. هذه هي. ولا هنايا رجعت برق بريق، voilà تنقات. ولا هنايا جيت لهذه الكوانه كيما راكم تشوفوا، هادو السليلات كنت دايرة فيهم ال cosmétiques تاعي كي جيت عروسه، voilà. ولا هنا كي فرغوا كنت دايرة وحده فيها cosmétiques وحده كنت معمرتها ثانيك بال maquillage، voilà. لهنايا جيت نفضتهم. وكانوا مخربين. بنتي toujours تروح اليوم تبدا تجبد وترمي وانا نعاود نرجعها، كم تعرفوا كي يلحق وقتهم لازم نخملوهم. voilà خملتهم بهذه الطريقة. وهذيك السليله اللي راكم تشوفوا فيها دايرة فيها صوالح اللي ما نسحقهمش وكامل وغلقه عليهم. هذه هي حبيباتي دايرتهم مور الخزانة كيما راكم تشوفوا. انفضت كيما راكم تشوفوا هذيك السليله وعاودت رجعتهم. ولا هنايا كانت الطاقة مغبره كيما راكم تشوفوا كيف كيف. حكمت هذاك امير درت في الزجاج وجيت نمسح بال journal حبيباتي هكذايا، مسحت كامل الطاقة كيما راكم تشوفوا حتى رجعت تنقية. ولا هنايا صورت لكم شوية شوية لقطات هكذايا من الطاقة تاعي. دنيت ليزار هكذايا باش كي نمسحو نواسي بال balai ما يكونش مجينيني. ولا هنايا حبيباتي ماشي toujours لازم تسيقوا تقيسوا الماء في ال chambre هكذايا باش ما يخسر لكمش الحطب تاع الخزانة تاعكم وتروح لكم ليه ليه. لازم منين داك هكذايا تقيسوا الماء، ماشي دايما هكذايا باش نستحفظوا على الوسمو تاعنا، على الخزانة تاعنا وال chambre تاعنا. هذه هي حبيباتي. بعد ما صلحته كامل حكمت النشاف وبديت نمسح كامل الكوانات كيف كيف. دنيت هذاك الدوح تاع بنتي ومسحت تحته هكذايا، كانت الحالة نقية كيما راكم تشوفوا. برك زعما الشغل تاع يوميا حبيت نبارطاجي معكم تنظيف الغرفة تاعي هكذا باش تتحفزوا وانتم ثانيك كاش كوانه عندكم هكذا ولا. يلا نوضي الشاطره يا الفحله، واش راكي تستناي؟ نوضي ديري الشغل تاعك ما تفنينيش. هذه هي حبيبتي، على بالي بلي كامل شاطرين حبيباتي. voilà كنت هنا نمسح وكيما راكم تشوفوا كيما قلت لكم carrelage تاعي كي تمسح يولي يبرق برق، mais غير يتوسخ ويا البنات ولا غير يولي يبان فيه الوسخ. هذه هي لازم نوقفوا عليه. لهنايا بعد ما تنقات الغرفة تاعي كامل جيت نوري لكم هكذايا، شوفوا كيفاش راهو يبرق الزجاج، جا ما شاء الله يا البنات. استعملوا امير هايل الاسطح كامل. انا حبش نستعمل هذوك الخلاطه تاع الخل وكامل بعد يولوا يريحوا كامل، mais استعمل لي هذا يشد لك ماشي زعما نقولوا بالخف يخلص ولا، انا نستعمل هكذا وانتم كيما حبيتوا. هذه هي. وهنا كي نظفت الغرفة تاعي فتحت الطاقة وخليتها تتهوى، كي نشفت جيت نفرش les centres de lit، ما نفرشهمش هما والارض مشمخه. هذه هي حبيباتي. ولا هنا حبيباتي فرشتهم هكذايا وحطيتهم كيما راكم تشوفوا هكذا، تعطي لكم منظر رائع للغرفة. هذه هي حبيباتي، فرشتهم. ومن بعد حبيبتي غلقت الطاقة هكذا باش ما نخاف كاش حاجة تدخل ولا كم تعرفوا الطاقة كامل. هذه هي. نغلق الطاقة تاعي ونهبط ليزار bien sûr هكذايا. من بعد كي زعما نحب نرقد ولا تكون نظيفة الغرفة تاعي ولا نحب نريح، راكم تعرفوا حبيباتي. هذا الدوح تاع بنتي بعد ما فرشته درت ال couette تاعها على حساب ال couette تاعي اللي فرشته اليوم. وهذه هي حبيباتي. دايرة حاطه من هيك هذاك الوسمو تاع السخان تاع الفرنو، مش دايما نشعلو نخاف على جال بنتي تمرض كامل، mais حطاتو كي يكون كاين البرد بزاف نشعلو غير شوية وهذه ما كان قسمه تطفى ال chambre ونطفيه. ولا هنا بنتي الدور وين الدور الدور. ولا هنا حبيباتي بعد ما كملت الغرفة تاعي وكملتها bien sûr جيت نحضر الفطور خفيف ظريف ساهل هكذا يوجد ليه المزروبات هكذايا، تكون حاجة تاكليها سخونة وخلاص. المهم حبيباتي كانت عندي واحد زوج حبيبات تاع البصل قطعتهم هكذا شرائح، درت لكم واحد التشكشوكه بزاف بنينه يا البنات، نتوما تقدروا تغيروا فيها يعني كيما تحبوا. هنايا واش درت شوية زيت في المقله وحطيت هذيك البصل شرائح كيما راكم تشوفوا، تخلوه يذبل حبيباتي مليح مليح، ما ديروش الملح دوكا حتى من بعد. ولا هنا كان واحد حبه طوماطيش ولا حبه ونص هكذاك تكون كبيرة، ديريها على حسب البصل، فرغيها من فوق، تحبي تسكرفجيها ولا تقطعيها مربعات صغيرة هكذا يا حبيباتي. وليه ليه زعما ماشي حتشد لكم اليد زعما تشكشوكه هذه. ديري لها حبيبتي كي ديري الطوماطيش هكذايا ديري الملح شوية فلفل الكحل وتخليها حتى طيب هذيك الطوماطيش مليح، من بعد تنشف لكم من الماء تاعها، ثم طفوا عليها وتزيدوا تقلوا البطاطا هكذا les frites كامل وتخلطوها معها. هذه يا حبيباتي وتكون واجدة معاكم. sinon اللي عندها تحب دير زعما الفرماج فيها fromage râpé، تحب تزيد كيف كيف تزيد عليها تكسر عليها البيض كيما تحبوا نتوما. انا نحبها هكذايا غير بالبطاطا وتجيكم مع عسل يا البنات. لهنايا كانت تتكتك كيما راكم تشوفوا، كانت تقريبا طيب الطوماطيش هكذا، طيبوها مليح باش ما تجيكمش تواسي. باش تروح لها هذيك الماء تاعها، باش كي ديروا البطاطا تجيكم شغل ناشفة. هذه هي حبيباتي. ولا هنا شوفوا كيما راكم تشوفوا نشفتو كامل. كنت ثاني كيف كيف قليت واحد زوج حبيبات تاع بطاطا كانوا صغار عندي، ودرت الفطور تاعي هكذا سلكت روحي. هذه هي حبيباتي. وانتم اذا كان عندكم افراد العائلة بزاف تقدروا تزيدوا البصل كامل، انا على حسب واش عندي درت. هذه هي. قليت les frites كيما راكم تشوفوا، ودرتها فوق هذيك البصل والطوماطيش حبيباتي، ونعاود نرجعهم للفرن هكذايا شغل يتكتكوا مع بعض هكا، باش البطاطا شغل تواسي تسقم روحها كامل في البصل، تدخل في البصل والطوماطيش باش تعطي لها بنه. هذه هي حبيباتي. نبقى نخلط فيها هكذايا بهذه الطريقة. وانتم تحبوا هنا كي تكملوا ديروا البطاطا تحبوا تزيدوا واحد زوج حبيبات تاع البيض، وتزيدوا لها شوية معدنوس، شوية تاع الفرماج، وتضربوهم وتقيسوهم فوق التشكشوكه تاعكم. هذه هي حبيباتي. sinon تحبوا تخلوها غير هكذايا تحطوها وخلاص حبيباتي. لهنايا كنت كملت طيبتها وحطيت كيما راكم تشوفوا. فطرت انا وبنتي bien sûr. هذه هي نعمتنا تاع نهار اليوم. واش نديرو كل نهار ونباركتو حبيباتي. هذه هي كما راكم تشوفوا حبيباتي. اذا عجبكم ولا وصلتوا حتى لهنا وعجبتكم la vidéo، واش راكم تسناو حبيباتي؟ خبطيني ب j'aime وديري لي تعليق حلو كيما نتيا. Voilà هذا هو الشكل النهائي وفطورنا. حطيت الياغورت كيما راكم تشوفوا، وحده لي وحده لبنتي، وحطيت الخبز كوشة كانت ماما بعثته لي، ربي يحفظها ان شاء الله. Voilà اذا وصلتوا لهنا حبيباتي ما بقى عليا نقول لكم غير بقاو على خير وتهلاو لي حبيباتي في روحتيكم، و bisous bye البنات.